الله تكونوا كامل ملاح وبخير. ان شاء الله ولادكم يكونوا جابوا لكم دي بون نوت في هاد الامتحانات، واللي مازال ما تفوز ان شاء الله ربي يوفقوا وينجحوا ان شاء الله يا رب. راكو تشوفوا هاد لافوت تاعي ما حبيتش تبرا، ما بيش اسكو باسكو راني فرصي فيها ولا وشنو، مي مهم وخدا معليش صافا با مونبيشي باش ندير لكم هاد لي فيديوهات باش هكذاك نوصل لكم المعلومه. اليوم جبت لكم تمارينات تاع لادجيكتيف كاردينال، قلت نحلها لكم باش هكذاك يبان لكم مليح هاد لادجيكتيف، وميم كاين واحد المعلومات نزيد نعطيها لكم. نبداو على بركة الله. التمرين الأول يقول écrivez les chiffres en lettres. Les chiffres هما 781 230 90 120 44 0 D0 1 milliard 79 31 10 millions 920. قبل ما نبدا نجاوبكم على السؤال الأول حبيت نعطيكم واحد المعلومة. جاوني بعض الرسائل في الخاص قالوا لي باللي لو تري دونيون ما يتربطش به المئات والملايين والآلاف، داكوغ، باللي هذا خطأ. نقول لهم بأنه ماهوش خطأ. وعلاه؟ لأن بعض الأساتذة ومنهم مدرسة ابني يخدموا بقانون التعديلات لكتابة اللغة الفرنسية تاع 1990، يعني بلا ريكومونداسيون دو 1990. نخلي لكم الرابط، هذا راهو تحت في صندوق الوصف، اللي حاب يقراه ولا يعرف شنو هي هذه التعليمة ويتأكد تاني على هذه المعلومات. الوغ هذه التعليمة واش تقول باللي تكتب الأرقام جميعا مربوطة بهذا لو تري هذا، يعني بلو تري دونيون. مثل المثال هذا 1203، تشوفوا باللي كميل و2 و100 و3 راهم مربوطين كامل بهذا لو تري دونيون. بلا ميثود تراديسيونيل كانوا يربطوا غير الوحدات والعشرات بهذا لو تري، بصح كي جا هذا القانون هذايا ولاو يربطوهم كامل، يعني بوكو بلوس في المساعد كي يعلموا لهم بهذا. وهذه هي كيفاش حتى طبقت بوكو بلوس في 2015، يعني بلا ريكومونداسيون دو 1990. نتوما ما عليكم غير تشوفوا مع المدرسة تاع وليدكم، ولا نتوما تلاميذ تشوفوا مع المدرسة تاعكم تسقسوها اسكو تخدموا نتوما بلا ريكومونداسيون تاع 1999، يعني تربطوا كامل الارقام سواء كبيره ولا صغيره متكونه من 3 ارقام ولا 4 او اكثر بتري دونيون، ولا لازمكم تخدموا بلا ميثود تراديسيونيل، يعني تربطوا غير الاعداد المتكونه من رقمين، العشرات والوحدات. وعندكم هذا الموقع هذا اللي حنخليكم الرابط تاني في صندوق الوصف. هذا الموقع هذايا تدخلوا فيه العدد ديالكم اللي حبيتوا، يعطيكم الرقم ديالكم ويعطيه لكم عفوا مكتوب بثلاثة طرق. الطريقة الأولى يعطيه لكم كيفاش كانوا يكتبوها بميثود تراديسيونيل، ومن بعد الثانية كيفاش يكتبوها بلا ريكومونداسيون تاع 1999، ثالثا كيفاش يكتبوها بدراهم يعني بالاورو كيما راكم تشوفوا. وهذا السيت هذايا مليح لولادكم باش يتعلموا الارقام، يدخلوا فيه الرقم اللي يحبوا ويعطوا لهم الرقم مكتوب. هذه ميثود سهله تانيك باش يتعلموا بها. فوالا هذا واش حبيت نقول لكم في هذه النقطه، وتاكدوا اني من نعطيكم اي معلومه في القناه تاعي الا ما كانتش يعني اكيده وما يكونوش ديجا خدموا بها ولا ما يخدموا بها يعني كولادنا. ولا غلط ولا كاش نهار غلط ولا هادية سابو اريفي، يعني ماناش معصومين من الخطأ. هنايا ما نخبيش عليكم، نجي نقول لكم فوالا غلط في هاد لو بوين ولا هاد لو بوين، وانا كنت حسبت لي هكذا هو ماشي هكذا، ونصحوه كيف باذن الله. وفوالا هذا واش كنت حابه نقول. يلا نكملوا التمارين تاعنا. اذا تصحيح التمرين الاول 700 تكتب بهذه الطريقه اس à la fin 81 avec les traits d'union 230. كنت تشوفوا هنايا ما درتش لي تري دونيون، درت بلا ميثود تراديسيونيل. قلت لكم شوفوا مع الاستاذه تاعكم تقول لكم اسكو لازم ديروا لهم لي تري ولا لا، يعني كاع لي دو ميثود سون جوست. بعد عندنا 90 هاي لي كيفاش تكتب 120. فوالا 44 نديرو لو تري دونيون. 0 ما نديرولوش اس à la fin باسكو راهو singulier. دي 0 نديرولو à la fin اس. 1 مليار
ما نديروش اس، مراهوش مضاعف. 79. فوالا كيفاش تكتب لي تري دونيون، باسكو راهو وحدات وعشرات. 31 نوليوهم بالاو تي. دي مليون، دي مليون نديرو لهم اس à la fin. 920 فوالا كتبناها. تقدروا تكتبوها قلت لكم sans trait d'union بلا méthode traditionnelle ولا بلا recommandation تاع 1999 avec des traits d'union. التمرين الثاني écrire les nombres en lettres. عندنا جمل، في هاد الجمل عندنا أرقام، هاد الأرقام لازم نكتبوهم en lettres. عندنا Paul faisait partie des 12 élèves qui travaillent à ce projet. Les 4 roues de ma voiture sont crevées. Pourquoi les 8 ampoules sont-elles restées éteintes? Regardez à la page 200 et décrivez l'image que vous voyez. Plus de 300 personnes y sont attendues pour ce soir. Le livre a 210 pages. La maison se trouve à 100 mètres d'ici. Troisième et dernier exercice. Corrigez les exemples proposés. Adna, mon papy a eu 80 ans hier. Le berger possède 51 brebis. Cette réparation va vous revenir à 80 dinars environ. 37 280. 100 et 100 font 200. 506 étoiles dans le ciel. Nous avons reçu 2824 visiteurs ce dimanche. La pollution des côtes coûte 200 milliards par an. Alors, حل تاع التمرين الثاني. Paul faisait partie des 12. 12 هاي كيفاش تكتب les 4 roues 4 هاو كيفاش تكتب. Pourquoi les 8 ampoules 8 هاي كيفاش تكتب. Regardez à la page 200. À la fin, n'oubliez pas le S. Plus de 300. S à la fin. Le livre 210. هاي كيفاش تكتب. La maison se trouve à 100 mètres d'ici. الحل تاع التمارين الأخير يعني الثالث. Mon papy a eu 80 ans hier. وراه الخطأ لهنا سي لو اس، ما ندارش لو اس هنا. لو 20 راهو مضاعف بلو 4 ça veut dire اس راهو جمع. Le berger possède 51. هنا داروه ولياوه بلو تري دونيون. نو لازم نديرو او تي ça veut dire 51. نزيدو او تي ونحو لو تري دونيون. à 80 dinars environ. 80 n'oubliez pas le S. D'accord, on a mandage le S. 37 280. À 900 اللي ماركيتو دارو اس، وحنا قلنا الاس كيكون بين لي شيفر ما نديرولوش باردون، كيكون لو 100 بين لي شيفر ما نديرولوش لو اس. صافي هنا لو اس نحيوه. داكوغ وزيدو لو اس هنا في ال20 وين ما داروهش. 200 100 et 100 font 200. 200 هنايا لازم نزيدو لو اس à la fin. 506 étoiles dans le ciel. 100 هنا دارو لو اس كم راهو في الوسط، صافي لازم نحيو لو اس. Nous avons reçu 2824 visiteurs ce dimanche. هنايا كي تشوفوا مليح تلقاو بلي ما كان حتى خطأ. هذا تقدروا تقولوا ان بتيت بياج، تعاودوا تفيريفيو كلش تلقاو بلي ما كاش خطأ. وفي هذا المثال بان لكم بيان بلي ما كاش لو تري دونيون entre les 1000 و les 100 sauf هادو مع وحدات وعشرات اللي هما 24 كاين لو تري دونيون. La dernière phrase هي la pollution des côtes coûte 200 milliards par an. D'accord, 200 milliards par an. هنايا تاني ما كاش une faute. تقولوا لي بلي لو 100 راهو entre deux chiffres ça veut dire لازم نحولو لو اس. non. علاش؟ باسكو les milliards ou les millions sont considérés comme des adjectifs يعني تخشي صفة.
يتبعوا دايما واش كاين مكتوب قبلهم. هنا الصون عنده اس باسكو راهو دوبلي لو مليار اوسي يتبع لو اس، يتبع لو صون ونديرو له لو اس داكور خاطر الصفه ديالو. الوغ هنا صون ومليار مع الاخر لزوج اس، وكان نديرو 100 مليون كيف نديرو للزوج نديرو لهم اس. هذه تعني لي زيكزارسيس اللي نقدروا نتعلموهم ونعرفوهم تاني. فوالا هادو هما التمارينات تاع اليوم، ان شاء الله يكونوا عجبوكم وفادوكم، والمعلومات اللي عطيتهم لكم تاني يكونوا فادوكم ونفعوكم. ما تنساوش تقولوا لي كومونتير وتقولوا لي اسكو عجبتكم ولا لا. مليا نقول لكم تهلاو لي في روحكم. سلام.